السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة الصحة والمطبخ. النهاردة معانا فيديو جديد عن الكحة للحامل في الشهر التاسع. الكحة عند الحامل في الشهر التاسع الدليل الكامل للتعامل الآمن بإذن الله. في الشهر التاسع من الحمل تكون المرأة في المرحلة النهائية من رحلتها نحو الولادة، وتزداد حساسيتها لكل التغيرات التي تحدث داخل جسمها، كما تصبح أكثر عرضة للقلق حول أي أعراض تظهر في هذه المرحلة. ومن أكثر الأعراض إزعاجا هي الكحة أو السعال، خاصة إذا كانت مستمرة أو شديدة. قد تتساءل الحامل في هذه المرحلة: هل الكحة تؤثر على الجنين؟ وهل يمكن أن تؤدي إلى الولادة المبكرة؟ وما العلاج الآمن؟ في هذا الفيديو بإذن الله سنقدم لك دليلا شاملا للتعامل مع الكحة في الشهر التاسع بشكل علمي وآمن إن شاء الله. أولا، ما هي أسباب الكحة في الشهر التاسع من الحمل؟ يمكن أن تعاني الحامل من الكحة في أي مرحلة من الحمل، ولكن في الشهر التاسع قد تكون الأسباب أكثر تعقيدا بسبب التغيرات الجسدية المتقدمة، وقد تشمل الأسباب ما يلي: 1. العدوى الفيروسية أو البكتيرية. نزلات البرد أو الإنفلونزا قد تكون من الأسباب الشائعة جدا للكحة، وتكون في العادة مصحوبة باحتقان أنفي، حمى خفيفة، واحتقان في الحلق، وأيضا التهاب الشعب الهوائية. قد تبدأ الكحة وتكون جافة ثم تتحول إلى كحة رطبة مصحوبة ببلغم، وتحتاج إلى تقييم طبي في هذه الحالة. وأيضا الالتهاب الرئوي في حالات نادرة قد يكون مصحوبا بحمى شديدة وألم في الصدر. 2. الحساسية. قد تكون الكحة ناتجة عن حساسية من الغبار أو الطلع أو الروائح القوية. الحساسية لا تؤثر على الجنين، لكنها قد تسبب انزعاجا شديدا للأم. 3. الارتجاع المعدي المريئي. في الشهر التاسع يضغط الرحم على المعدة بشكل كبير، مما يؤدي إلى ارتجاع الحمض من المعدة إلى الحلق، وهو ما قد يسبب كحة مزمنة خاصة عند الاستلقاء. 4. جفاف الهواء. استخدام المكيفات أو التدفئة دون ترطيب الهواء قد يسبب جفاف الحلق والمجاري التنفسية، مما يحفز السعال أو الكحة. 5. الربو أو أمراض الرئة المزمنة. إذا كانت الحامل تعاني من الربو أو حساسية تنفسية مسبقة، فقد تزداد الأعراض سوءا خلال الحمل وتحتاج إلى إدارة دقيقة. ثانيا، هل الكحة في الشهر التاسع تؤثر على الجنين أو الولادة؟ السعال أو الكحة، خاصة إذا كان خفيفا أو ناتجا عن سبب بسيط، لا يشكل بإذن الله أي خطر مباشر على الجنين، لكن في بعض الحالات قد تكون هناك تأثيرات غير مباشرة تستدعي الانتباه. 1. زيادة الضغط على عضلات البطن والرحم. الكحة القوية والمتكررة قد تسبب شدا في عضلات البطن، مما قد يؤدي إلى تقلصات رحمية مبكرة أو انزعاج عضلي، لكنه نادر ما يسبب ولادة مبكرة، وذلك إذا لم تكن هناك عوامل أخرى. 2. الإجهاد وصعوبة النوم. الكحة خاصة إذا كانت ليلية قد تؤثر على راحة الأم ونومها، مما قد يؤدي إلى إرهاق شديد يؤثر على قدرتها على التحمل خلال الولادة. 3. الخطر من العدوى الشديدة. إذا كانت الكحة ناتجة عن عدوى شديدة أو التهاب في الرئة ولم تعالج، فقد تؤثر على مستوى الأكسجين في الدم، وهو ما قد يؤثر على الجنين. ثالثا، كيف يتم علاج الكحة عند الحامل في الشهر التاسع؟ في هذا الشهر يجب توخي الحذر من استخدام أي أدوية، وتفضيل الطرق الطبيعية والآمنة طبيا، وإليكم بعض الطرق المتاحة. 1. العلاجات المنزلية الآمنة، مثل شرب السوائل الدافئة مثل الزنجبيل بالعسل، الليمون مع الماء، أو شاي البابونج، ولكن باعتدال. هذه المشروبات تساعد على تهدئة الحلق وتخفيف السعال.
وأيضا العسل الطبيعي ملعقة صغيرة قبل النوم تساعد على تقليل الكحة الجافة بإذن الله، ولكن يستخدم بحذر إذا كانت الحامل مصابة بسكر الحمل. وأيضا استنشاق البخار، فيمكن لاستنشاق البخار عن طريق استخدام وعاء ماء ساخن مع قطرات من زيت النعناع أو زيت الكافور أن يقلل الاحتقان، وأيضا يعمل على تليين الممرات الهوائية. ومن العلاجات أيضا الغرغرة بالماء الدافئ والملح، وهي مفيدة لتهدئة التهيج في الحلق الناتج عن السعال. وكذلك رفع الرأس أثناء النوم فقد يساعد في تقليل ارتجاع المريء، وبالتالي تقليل الكحة أثناء الليل. 2. الأدوية المسموح بها تحت إشراف الطبيبة. أولا الباراسيتامول، يستخدم لتخفيف الحمى والاحتقان، وهو آمن عموما خلال الحمل بإذن الله إذا تم أخذه بجرعات مناسبة. وأيضا هناك شراب للسعال أو الكحة يكون طبيعي أو ملحي، وهو متوفر في الصيدليات ويحتوي على مواد طبيعية أو مكونات مهدئة غير ضارة. وكذلك مضادات الحساسية، ففي بعض الحالات قد تصف الطبيبة مضادات هيستامين من الجيل الأول، ولكن فقط تحت إشراف طبي. ويمكن استخدام مضادات حيوية آمنة إن لزم الأمر، تستخدم فقط إذا ثبت وجود عدوى بكتيرية. وأيضا يجب استخدام مضادات حيوية آمنة مثل الأموكسيسيلين، لكن بعد استشارة الطبيبة وبالجرعات المناسبة. وإليكم تحذير: لا ينصح باستخدام أدوية السعال التي تحتوي على الكودايين أو ديكستروميثورفان في الشهر التاسع دون وصفة طبية. رابعا، متى يجب القلق واستشارة الطبيبة فورا؟ ينبغي عدم التهاون مع الكحة إذا صاحبتها أي من الأعراض التالية: استمرار الكحة لأكثر من 10 أيام بدون تحسن، أو هناك كحة مصحوبة ببلغم أخضر أو دموي، أو هناك صعوبة شديدة في التنفس أو ضيق مستمر، أو ألم في الصدر أو الحلق عند التنفس، أو ارتفاع في درجة الحرارة لأكثر من 3 أيام، أو ظهور تقلصات رحمية قوية أو نزول ماء الجنين. خامسا، طرق الوقاية من الكحة في الشهر التاسع. اتباع أساليب وقائية يساعد كثيرا في تقليل احتمال الإصابة بالكحة في المراحل الأخيرة من الحمل. 1. تقوية جهاز المناعة. تناول الأغذية الغنية بفيتامين سي مثل البرتقال والفلفل والليمون، والنوم الكافي، وممارسة المشي اليومي إن أمكن. 2. تجنب المهيجات مثل الدخان والروائح القوية، الغبار، والمنظفات الكيميائية. 3. استخدام مرطبات الجو لتقليل جفاف الهواء داخل المنزل، خاصة في فصل الشتاء أو عند استخدام التكييف. 4. تجنب الأماكن المزدحمة لحماية النفس من العدوى، خاصة في موسم الإنفلونزا أو في المستشفيات والمراكز الصحية. 5. الالتزام بنظافة اليدين وغسلهما باستمرار لتقليل نقل الفيروسات والبكتيريا. 6. ماذا عن الأعشاب؟ هل هي آمنة؟ بعض الأعشاب قد تكون مفيدة، ولكن يشترط استشارة الطبيبة قبل استخدامها، خصوصا في الشهر التاسع، حيث يكون الرحم حساسا لأي مادة يمكن أن تسبب تقلصات. من الأعشاب التي يعتقد أنها آمنة عند الاستخدام بشكل معتدل: اليانسون، فهو مهدئ ومفيد للجهاز التنفسي، والزنجبيل فعال ضد الالتهابات والحساسية، والبابونج مهدئ ولكن يستخدم باعتدال. تجنبي تماما المريمية والقرفة والعرقسوس في هذه المرحلة لأنه قد يسبب انقباضات في الرحم. وفي ختام الفيديو، الكحة في الشهر التاسع من الحمل رغم أنها شائعة إلا أنها قد تكون مصدر قلق نفسي للحامل في هذا التوقيت الحرج. من الضروري فهم أسباب الكحة والتمييز بين ما هو بسيط وما يحتاج إلى تدخل طبي. الوقاية، الراحة، وتناول السوائل الدافئة إلى جانب استشارة الطبيبة عند الحاجة تمثل الأساس الآمن للتعامل مع الكحة في الشهر الأخير من الحمل دون تعريض صحة الأم أو الجنين
لأي خطر بإذن الله. في نهاية الفيديو ننوه أن المعلومات المذكورة في هذا الفيديو لا تغني أبدا عن زيارة الطبيبة. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعمونا بلايك وكومنت، وتشاركوا الفيديو مع أصدقائكم، وتشتركوا معنا في القناة، وتنتظروا مننا كل جديد في قناتكم، قناة الصحة والمطبخ.